شوف، طبعا الله مرات صدق يعني ماكو واحد يقول لك ما يغلط. شوف، هسه قبل البارحة يمكن نشرت فيديو، قلت لكم ما يصير واحد يظل يلتهي مثلا ويدخل صفقه، مثلا هو يقلب او يسوي اي شيء يعني وعقله يعني مو ويا السوق ويدخل صفقه. هسه انا سويتها قبل شويه، هم غلطت، دا ادخل هنا، كان long المفروض. سويت انا دخلت هنا، كان اكو صار SMT، فكان اكو احتمال كبير انه حيصير ارتداد. ليش؟ لان النازداك كان اصلا بعدها مطلع هاي الطلبات، تمام؟ فورا ما صار ال SMT هاي، قبل مباشرة انا دخلت هنا، دخلت متاخر. وين دخلت؟ باعلى قمة مال SMT. يعني شغل هو كان ال SMT بعده يعني ما متكون، بس مكان كلش فاشل. ليش؟ لان كنت انا يعني كنت ملتهي، دا اصور فيديو ودا اجاوب على سؤال من الاسئله. فهذا كلش كلش غلط انه واحد يلتهي. هذا ابسط مثال. يعني هسه انا صراحة غير هاي الصفقه، تعتبر حتى اذا يعني نجحت هم راح تعتبر فاشله. ليش؟ لان اني بالغلط دخلت هاي الصفقه، وفوق ما هي بالغلط خاطرت اعلى من المخاطرة الباقيه. واسمه هسه دخلت هاي الصفقة الثانيه، قلت لك هذا الشيء غلط ابد لا، يعني مو مش من اقول لك انصحك تسوي شيء. هاي الصفقة الثانية ويا الصفقة الاولى، اذا خسرت راح تكون خسارتي اليومية 2%، وانا محدد 1% فقط. فقلت لك دائما يعني من تدخل صفقة حاول تخلي عقلك في السوق. ابسط مثال صار ببالك دخلت صفقه، يعني قلت لك وعقلي كان ويا الرد على السؤال ومباشرة خسرت. فتحيه طيبه، وقلت لك ركز شوي بالسوق. تحية طيبة لك وللكل.